صار في هجرة لبعض الشباب، وصار في سفر، وفي موضوع العسكرية كمان أخذ يعني حيز كبير من الشباب، فزادت نسبة البنات. بس بالتالي إنه بضل اللي هاجر برات البلد بده بنت البلد، بده البنت السورية.